وعواشركم مبروكه، ومرحبا بكم من جديد قناتي وقناتكم شيوات ام اسيل. وبعد غياب طويل جيت وجبت لكم هاد الميني بسيطلات معسلين باللوز والكركاع، كيجيو بريستي، شي حاجة ديال تحميره الوجه، كيجيو رائعين البنات، معلكين ولذاذين بزاف. والاهم من هادشي كامل ساهلين، كيتحضروا في دقائق اللي هي معدودة. نتمنى انكم تجربوهم، غادي يعجبوكم بزاف. فبلا ما نطول عليكم خليكم معايا حتى لاخر الفيديو. والا كنتوا اول مرة كتزوروا قناة ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد. ما تنساوش like الفيديو الا عجبكم اكيد. غادي نحتاجو هنا 200 غرام من اللوز اللي سلقته وفسختو، خليته حتى نشوف واحد 2 ساعات. من بعد كنطحنو مزيان حتى كيرجع عجينه كيف ما كتشوفوا. غادي نخلي لكم مقادير ان شاء الله مضبوطة في صندوق الوصف. وهنا عندي 100 غرام من الكركاع، من بعد ما كنطحنو في ال hachoir، ما كنطحنوش مزيان، كنخليوه مهرمش رقيق كيف ما كيبان لكم.